اخيرا المنحة خرجت، ولكن شكون اللي غياخذها اليوم وفين غيكون التاخير وشنو الفرق بين الابناك؟ تابع الفيديو حتى الاخر باش تعرف التفاصيل كاملة وامتى غتاخذ الفلوس ديالك. السلام عليكم. واخيرا الخبر اللي كيتسناو الاف الطلبة، المنحة ديال التكوين المهني بداو كيصرفوها، ولكن شكون اللي يقدر يسحبها دابا وفين غادي تكون متاحة اليوم وشنو الابناك اللي غادي يصرفوها غدا؟ تابع الفيديو حتى الاخر باش ما تضيعش هذه التفاصيل المهمة. اليوم الصباح الجهات المختصة بدات في صرف الشطر الاول من منحه التكوين المهني l'OFPPT، والبداية كانت مع بنك ال BMCE، يعني اي طالب عنده الحساب في هذا البنك يقدر يمشي يسحب فلوسه دابا. ولكن باقي الابناك بحال البريد بنك، CIH، القرض الفلاحي، البنك الشعبي، ووكاله تحويل الاموال بحال كاش بلوس، ضمان كاش، وفا كاش، غادي يبداو يصرفوا المنحة اما العشية ديال اليوم او لا غدا الصباح 3. بالنسبة لشحال القيمة ديال المنحة، بالنسبة للمنحه كاملة 1900 درهم والنص ديال المنحة 950 درهم. بالنسبة للشطر الثاني من المنحة متوقع انه غادي يتم الصرف ديالو في شهر ابريل المقبل، ولكن خاصنا ننتظروا التاكيد الرسمي من الجهات المختصة. اذا كخلاصه، الا كنتي كتسنى المنحة سير شوف البنك ديالك واش بدا الصرف، الا مازال راه غتكون متاحة اما العشية او لا غدا الصباح. ما تنساش تبارطاجي الفيديو مع اصحابك باش تفرحهم، وخلينا في ال commentaire شحال ديال الوقت وانت كتسنى هذه المنحة. بطبيعة الحال كنحييو الصفحة ديال حسام مكرم للتوجيه والاعلام اللي هي المصدر ديال هذا الخبر. ما تنساش تتابع القناة باش تبقى ديما على اطلاع باخر المستجدات. نتشوفوا الفيديو الجاي ان شاء الله.